احمدک اللہم یا مجیب کل سائل والصلاة والسلام على من هو افضل الوسائل وعلى آلہ واصحابہ ذوی الفضائل اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک وتعالی فی محکم کتابہ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في السنة المتواترة عنه أنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. اولا أتقدم شكرا للشيوخ ولحفل الكريم، وثانيا أريد أن أتكلم عن الذي هو خير من نبأ من ضئضئ الكرم والسماحة وأشرف من نبغ من دوحة اللسان والفصاحة وبه تلألأ غرة الحق وأشرق وجه الدين ولمع نور اليقين واضمحل دجى الباطل وقد سطعت أنوار العلم والهداية وخمدت نيران الجهل والغوايا وعاد عود الإسلام إلى روائه وعاد روض الفضل إلى مائه لا زالت أقطار الأرض مشرقة بأنوار معدلته وأغصان الخيرات مورقة بسحائب رأفته وأمطر على العالمين سحائب الإفضال والإكرام وخص من بينهم العالمين بمزيد الإشبال والإكرام. يا أيها المستمعون الكرام، يا أيها الحفل الكريم، وهو خاتم النبيين وهو خاتم المرسلين وهو خاتم المعصومين. لله در الشاعر فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، غرفا من البحر أو رشفا من الديم. يا أيها المستمعون الكرام، هذه المسألة ثابتة من أدلة القاطعة والحجج الدامغة كما قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. هذه الآية نص على أنه لا نبي بعد ولا رسول بطريق الأولى، لأن مقام الرسالة أخص من مقام النبوة، فإن كل رسول نبي ولا يناقص منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. رواه البخاري في صحيحه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له هلا بديت هذه اللبنة فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. وفي رواية أخرى عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. وآخر دعوايا أن الحمد لله رب العالمين.